بالنسبة لعزة خلاص العوض بسلامتكم، ما بقى ترجع على الشغل. لك بترجع بترجع. ومن وين جايب لي هالثقة بقى أنت؟ بكرة بتمل من حياتها الجديدة، بقصد الحياة الزوجية. وليش بدها تمل؟ لأنه بحياتي ما سمعت عن زواج ناجح على طول. مو صحيح هذا الحكي، في كثير علاقات زوجية نجحت. أنت كنت معهم شيء؟ بقصد هدول اللي نجحوا. أكيد لا، بس يعني الواحد بيسمع. هذا كله كذب، وأكثر من هيك، وحدة من خصائص الزواج بيعمل الكذب ضروري للطرفين. الكذب؟ إذا بدك سميه الغش. أصبحت عم نتجوز. مش حتردي عليه، بلش يخرف هذا.